العظمى على الإطلاق. ولكن حينما وصل الموضوع إلى التدريب والقوات المسلحة وبان إن احنا داخلين في حرب أو هناك خطر انقسام، كان لابد لي أن كان هناك بعض المغامرين الذين لا يهمهم غير مصالحهم وامتيازاتهم، وقد حاولوا الدفاع عنها بأي وسيلة وغرروا في سبيل ذلك بغيره. كان لابد ان انا اتخذ قرار، وكان لابد ان اسير بهذا القرار مهما كانت الناحية العاطفية، وكان لابد من انقاذ الوطن. والحمد لله رغم العواطف قد استطعنا ان ننقذ هذا الوطن من الانقسام ومن الارهاب. النقطة الخامسة في الاستعراض هي الخاصة بالعمل العربي وما استطعنا احرازه فيه. المعركة تقتضي كل القوة العربية بتمامها وشمولها، وتمت اتصالات، كلكم تعرفوا القصة في البداية، مع القوة التي شاركت مشاركة عملية في المعركة، ولكن أن لابد من العمل لكي يدخل الكل في المعركة ويساهموا فيها بقدر وسائله. النقطة السادسة دعم طاقة الإنتاج. طبعا في جهد إنتاجي بذل تحت ظروف المعركة، قامت بدور كتير. اللي حطيناه في الصناعة وجدناه في الصناعة. ال 800 مصنع اللي اتعملوا يمكن في بعضهم ما بيشتغلش النهارده شغل كامل، ولكن بيدونا إنتاج النهارده بيساعدنا على إن احنا ما نستوردش الخارج. بغير كل ما وضعناه في الصناعة لا أعرف كيف كنا نتصرف الآن. عملية البترول تمشي ماشي، إنتاجنا زاد برغم خسارة حقول سيناء. إنتاج بترول حقل مرجان وصل إلى 100,000 برميل يوميا. الكهرباء مشيت، وعشنا حدث ضخم في الأيام الأخيرة وما تنبهناش إلى قيمته الكبرى وإلى معناه. الحدث الضخم ان السد العالي ادى كهرباء والتربينات دارت، وان هذه الكهرباء وأقول لكم بصدق وبرغم أية عوامل قد أكون بنيت عليها موقفي في الأزمة، فإنني على استعداد لتحمل المسؤولية كلها، ولقد اتخذت قرارا أريدكم جميعا أن تساعدوني عليه. لقد قررت أن أتنحى تماما ونهائيا عن أي منصب رسمي وأي دور سياسي، وأن أعود إلى صفوف الجماهير وأدي واجبي معها كأي مواطن آخر. إن قوى الاستعمار تتصور أن جمال عبد الناصر هو عدوها، وأريد أن يكون واضحا أمامهم أنها الأمة العربية كلها وليس جمال عبد الناصر. والقوى المعادية لحركة القومية العربية تحاول تصويرها دائما بأنها إمبراطورية لعبد الناصر، وليس ذلك صحيحا، لأن أمل الوحدة العربية بدأ قبل جمال عبد الناصر وسوف يبقى بعد جمال عبد الناصر.
الإخوة المواطنون، السيد أنور السادات نائب رئيس الجمهورية يتحدث إليكم. فقدت الجمهورية العربية المتحدة وفقدت الأمة العربية وفقدت الإنسانية كلها رجلا من أغنى الرجال، رجلا من أغلى الرجال وأشجع الرجال وأخلص الرجال، هو الرئيس جمال عبد الناصر الذي جاد بأنفاسه الأخيرة في الساعة 6:15 من مساء اليوم 27 رجب سنة 1390 الموافق 28 سبتمبر سنة 1970.